السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اهلا وسهلا بكم في قناة سكوير براكتس. احنا المرة اللي فاتت عملنا مع بعض صفحة HTML ودي كانت اول صفحة لنا. عرفنا منها ازاي بنعمل صفحة HTML وبنشغلها ازاي على البراوزر. تمام. الفيديو دوت ان شاء الله هنتعلم HTML syntax. هي بتتكتب ازاي؟ هي كل اي لغة احنا بنتعلمها اذا كان انجليش او فرنش او اي حاجة، العربي، اي لغة ليها طريقة كتابة. السنتكس دوت هو الجرامر بتاع اللغة، زيه زي الجرامر بتاع اللغة. فاي لغة برمجة زيها زي اي لغة احنا بنتعلمها علشان نتكلم بيها، ليها طريقة في الكتابة علشان البراوزر يعرفها. تمام. فال HTML syntax بيتعمل ازاي؟ تعالوا كده بينا. المرة اللي فاتت دي كانت اول صفحة لينا. تمام. طيب احنا كتبناها كان بطريقة معينة. احنا شايفين ان احنا في هنا حاجات كده، اكواد كده، دي اسمها ايه؟ تمام. بصوا معايا، ال HTML بتتكون من elements. تمام. تعالوا ندخل كده نشوف الصورة دي. ندخل على جوجل. بصوا يا جماعة، احنا هنا عندنا اي تاج او اي element بتتكتب في ال HTML بيتكتب بالطريقة دي. تمام. اللي هو open tag. تمام كده. وبعد كده closing tag. بين الاوبن وبين الكلوزد بيتكتب الكونتنت اللي هيظهر لليوزر على البراوزر. تمام. طيب الكلوز تاج والاوبن تاج بالكونتنت ده كله بيتسمى element. تمام. زي اللي احنا عاملينه هنا دلوقتي اهو. دلوقتي انا عامله تايتل دوت open tag، وهنا ده close tag، واللي هنا ده الكونتنت. تمام. ده كله على بعضه element. تمام. علشان برضو في اسئله انترفيو يقولك هو ايه الفرق بين التاج وبين الاليمنت، هتقوله ان الاليمنت بيتكون من open tag وclose tag. تمام. ده اول نوع من انواع الاليمنتس في ال HTML. تمام. اوكي. طيب في نوع تاني اللي هي اسمها empty elements. في tags كده بتتكتب، مش لازم ان انا اعمل لها open tag، سوري، يعني مش لازم اعمل لها close tag. هي بص بتتكتب ازاي؟ زي حاجة اسمها مثلا البي ار. هنكتب هنا بي ار. بصوا انا بس هو كتبتها بس كده. تمام. هنعمل بس رن للصفحة عندنا. تمام. دي الصفحة. اوكي. بصوا هنا حصل ايه؟ حصل مسافة. طب تعالوا كده نمسح البي ار ولازم نعمل سيف. تمام. تعالوا كده نرجع للبراوزر تاني ونعمل ريفرش. لازم ريفرش. لو خدت بالكم فيه مسافة اتشالت. طب تعالوا كده في element تاني اللي هي الامتي element، حاجة اسمها HR. تمام. وعملنا سيف ونروح نعمل ريفرش. ايه ده عمل لي سطر. في elements بتتكتب مجرد اللي هي بالطريقة دي، هي ولا محتاجة اللي هي الكلوزد تاج، هي بس بتتكتب كده البي ار الاتش ار. فيما بعد هتعرفوا، يعني هتعرفوا كل التاجز. احنا بس بدخل بس النهارده ان انا بعرفكم السنتكس بتاع اللغة بيتكتب ازاي. تمام. فهي بس بتتكون من element. الاليمنت دوت اللي هو عبارة عن الاوبن تاج والكلوز تاج، ما بينهم بنكتب الكونتنت اللي احنا عايزينه يظهر عندنا في الصفحة. تمام. في عندنا حاجة اسمها النستد element. يعني ايه nested element؟ اول لما تسمعوا كلمة nested element معناها ان حاجة جوه حاجة. تمام. واحنا بالفعل هنا احنا مستخدمين nested دي، هتشوفوها كتير جدا جدا جدا، علشان هو ده اصلا اللي هو يعني مبني عليها اصلا اللغة. تمام. او اي لغة. تمام. فاحنا عندنا دلوقتي هو ال HTML. بصوا التاج فين بتاعها اهو التاج القفلة بتاعتها اهو. طب الهيد اهو القفلة بتاعته اهو، والبادي اهو. جواهم بقى في ايه؟ في حاجات. تمام. يعني هم دولت كلهم جوه ال HTML. تمام. فكده معنى النستد ان احنا بنفتح حاجة ونقفلها جوه البيرنت بتاعها. تمام. ما دوت ال HTML دوت يعتبر بيرنت للهيد وللبادي،
والهيد نفسه بيرنت للتايتل. تمام، علشان هو اللي فوقيهم، يعني هو اللي محتويهم، فده يبقى بيرنت، وده children لده. تمام، يبقى بكده الفيديو معانا خلص، وعرفنا هو ايه السنتكس بتاع اللغة وبتتكتب ازاي. المرة اللي جاية ان شاء الله هندخل في التاجز، وايه هي بتتكتب ازاي وانواعها ايه والاتريبيوتس والحاجات دي كلها. تمام، لو في حد عنده اي اسئله ممكن يسيبها لي في الكومنتس، ولو حد عنده اي تعليقات في تسجيل الفيديو، الصوت مش واضح، في اي مشكله واجهته، الصوت واطي مثلا او حاجه، يكتبها لي برضو في الكومنتس، وان شاء الله برد على كل الكومنتس. مع السلامه.